سلام الله عليكم، أهلا وسهلا بالجميع. مثل ما تشاهدون يا إخوان، رئيس الفاف السابق محمد روراوة لديزاد نوز. أنا مندهش من تصريحات الوزير الأسبق عبد الرؤوف برناوي الذي كذب على الرأي العام، وكان الأجدر به احترام واجب التحفظ. وش التحفظ هذا اللي تقصد به يا روراوة؟ وشنو الحاجة اللي تقصد بها؟ أول حاجة احنا ما فهمنا دركا شكون اللي راه يكذب. لا برناوي راه يكذب، ولا روراوة اللي راه يخرط، ولا الاتحاديه اللي راهي تخرط. ما فهمنا والو اصلا. اذا كانت عندنا اتحاديه، ما مازال لحد الان ما كانش حاجه تدل بان هذه الاتحاديه راهي في المستوى المطلوب اللي راه يبحث عليه الجمهور الجزائري والشعب الجزائري. ما فهمنا فيها والو. الخرطي والكذب والاكثريه من ضربه تاع الكاميرون، بانت حوايج بزاف. من ضربه تاع الكاميرون بانت حوايج بزاف بزاف بزاف. وهنا يا خاوتي شوفوا التصريحات واش راهي تقول. قال لك رئيس الفاف السابق محمد روراوة ديزاد نيوز، قال لهم انا مندهش من تصريحات الوزير الاسبق عبد الرؤوف برناوي الذي كذب على الرأي العام، وكان الأجدر به احترام واجب التحفظ. أصلا كيف حتى نجاوبوا برناوي، وكيف حتى نصرح هو علاه؟ لماذا؟ هذا أول سؤال يبدأ. ثانيا، روراوة زاد عاود قال ديزاد نيوز هذه كلمة كلمته عندما كان في منصب وزير لكي ألفت انتباهه لعدم شرعية الجمعية العامة في 2017. روراوة تكلم مع برناوي اللي كان وزير. والصراحة برناوي هذا ما شفت عنده أنا حتى شخصية لما كان وزير يا أخي، نقولها كل صراحة. بالنسبة لروراوة أيضا ديزاد نيوز قال لم ولن أتكلم معه بشأن الناخب الوطني جمال بالماضي، وكل ما قاله هذا بخصوص هو كذب وافتراء. دق منه وندق ملهيه، أنا تكذب منه وأنا نكذب ملهيه. دركا وشني الأسباب هذه اللي راهي خلت هذه كما نقولوا الأمور طردقت للحد الآن، والجمهور الجزائري دركا راه محتار علاه بهذا في هذا الوقت بالضبط. إن شاء الله نديروا اليوم ممكن نديروا لايف بعد المباراة راح نتكلموا على هذه التصريحات إن شاء الله. نعم، روراوة أتساءل حول ما إن كانت هذه خرجة جديدة لبرناوي للبحث عن منصب جديد في الاتحادية أو غيرها. كأنه حب يقول باللي هناك أطراف تكلمت مع برناوي وجابته لهذه ديزاد نيوز، أو جابته لقناة الهداف، أو جابته وراها تصرح برناوي نومو في قناة الهداف. وقال باللي تكلم على أنه يحوس على منصب جديد سواء في الوزارة أو في الاتحادية البرناوي. لهذا راه يتكلم ويقول باللي روراوة هو اللي قال له. ومن بعد روراوة ولي أمرك توزير، كفاية أمرك روراوة، كفاية أمرك روراوة، وكفاية في ذيك الدقيقة ما درتش إجراء نتاعك ياك وزير. قلت لكم باللي أنا أصلا ما كانش عنده باين باللي ما كانش عنده حتى شخصية. المهم روراوة كلام برناوي لا يليق بمسؤول سابق في الدولة الجزائرية. هذه ممكن نوافق معاك. شتيتو درتوها ولا ما درتوهاش؟ عيب عليكم البهدايل هذا اللي راكم تديروا فيه صراحة، بهدايل كبير. وزاد قال روراوة حسبي الله ونعم الوكيل حسب هذا الموقع أيضا. مع أنه روراوة ممكن في الساعات القادمة ممكن إذا طور الأمر نشوفوه يتكلم عبر أحد الإذاعات أو ممكن أحد القنوات نشوفوا روراوة يرد. ولو كان صح تعود معناتها كاين الأمور هذه وتكون عندنا مسؤولين، راح الأمر راح يصعب وراح يخلصوها غالية. قلنا إذا الأمر كان صح وكان عندنا مسؤولين صح. يلا السلام عليكم، واعطونا رأيكم في الموضوع.